السلام عليكم، مرحبا بكم مرة أخرى في قناة مطبخ مريم. اليوم غادي نقدم لكم وصفة جديدة أو كؤوس تحلية بالفرامبواز أو بالتوت اللي كيجيو رائعين جدا وبمذاق هائل، غير مكونات بسيطة وكيوجد بسرعة وكيجيب هاد لا تكستير اللي هي رائعة جدا. وكما قلت لكم المذاق حتى هو رائع وهائل، كنتمنى تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم. اذا ما عليكم الا تتبعوا معايا المقادير وطريقه التحضير. اذا نبداو على بركه الله. بالنسبه للمقادير، فاول حاجه غادي نحتاجو الفرامبواز او التوت. غادي نحتاجو نصف كاس او 3 ملاعق كبيره ديال السنيده والقليل من الماء. غادي ناخدو كاسرونه خاويه غادي نديرو فيها الفرامبواز. انا عندي في المجمد جامد، ولا ما كانش عندك في المجمد ماشي مشكل، بحال وغادي نزيد عليهم 3 ملاعق كبار ديال السنيده وتقريبا ربع كاس ديال الماء او 3 معالق كبار ديال الماء، وغادي نديروه فوق العافيه ونخليوه حتى يطلق لينا مزيان. من بعد ما خلينا الفرامبواز فوق العافيه غادي نمشيو باش نحضروا البسكوي. غادي نحتاجوا بسكوي اللي كيكون مغلف بالشوكولا، هذا هو اللي استعملت، ممكن تستعملوا اي بسكوي كيعجبكم. غادي نطحنوه، من الاحسن ما نطحنوش بزاف، غير نهرمشوه باش اذا كان ناكلوه تبقى ديك القرمشه. كما كتشوفوا هنا البسكوي ما طحنتوش بزاف، خديت فيه طريفات اللي باينين. كما كتشوفوا هو التوت بدا كيطلق شويه بشويه، غادي نخليه فوق العافيه حتى كيشرب هذا الماء مزيان وكيولي عاقد واحد شويه وداب كاملو. وغادي ندوزو دابا باش نطحنو. انا من احسن طحنته مزيان باش يعطيني داك السائل اللي غادي يكون لزج وما فيهش هاد الحبيبات، حيت من بعد غادي نصفيه. من بعد ما صفينا لاصوص ديال الفرامبواز، فهو كيجي بهذا الشكل هذا رائع جدا وعاقد، ما يحتاجش مازال نزيدو ليه الجيلاتين. من بعد ما وجدنا لاصوص غادي نخليوه جانبا وغادي ندوزو باش نصايبو لا كريم اللي غادي نحتاجو فيها 2 علب ديال دانون فريز، نكهه ديال الفرامبواز، 400 ملل ديال القشده السائله و2 كيري. اول حاجه غادي نديرو لا كريم حتى تطلع لينا ويضاعف الحجم ديالها، ثم غادي نضيف عليها جبن ديال الكيري.
من بعد ما طربنا لا كريم مع جوج ديال الكيري غادي نضيفو عليه واحد جوج علب ديال طانون فريز، ثم غادي نزيد واحد جوج معالق صغار ديال الملون او النكهه ديال الفرامبواز، لانه هو ملون ونكهه في نفس الوقت. اللي بغى يستعملو مزيان، اللي ما بغاش يستعملو ممكن يستعمل جوج معالق صغار من لاصوص ديال الفرامبواز اللي صايبنا قبيله. كما قلت لكم ممكن تستعملوا هاد لاصوص ديال الفرامبواز، فهي كتعطيها مذاق رائع. ممكن تستغناو كاع على النكهه ديال الفرامبواز او الملون، الا كنتو بغيتو لا كريم ديالكم تعطيكم لون زيدوا هذا الملون. دونك من بعد ما وجدنا جميع هاد المكونات غادي ندوزو دابا للمونتاج ونقادوهم في الكيسان. إلا كان كيتوفر عندكم الجيب الحلواني فمن الأحسن، لأنه كيقاد لنا المونتاج ديال لا كريم في الكيسان، ما كيتوسخوش الكيسان وكيكون الطبقه ديال لا كريم باينه وديال البسكوي باينه. إلا ما عندكمش ممكن تستعملوا غير معلقه. بالنسبه لطريقه العماره ديال الكيسان فاي واحد حر بالطريقه، ممكن يسبق اللي بغى. المهم هو المذاق، فهو كيجي هائل ورائع جدا. انا سبقت البسكوي وغادي نزيد لا كريم، ومن بعد غندير ثاني طبقه ثانيه ديال البسكوي، وعاد غندير لا كريم ونزيد ثاني لاصوص ديال الفرامبواز اللي صايبنا.
بالنسبة للتزيين فهو اختياري، ممكن تزينو باش ما بغيتو. انا كيتوفر عندي هذا التوت اللي في اللون الاسود، ممكن بلاش ما ديكوريو بحتى حاجه، تخليوه غير هكا كيجي رائع، وممكن تزيدوا اللي بغيتو. وفي الاخير هكا كيجيو الكؤوس من بعد ما سديتهم كاملين. فهاد الكميه اللي درت انا كميه كثيره شويه، ممكن تقسموا الكميه على النص باش ديروا كميه قليله. غادي تدخلوهم الثلاجه لمده ساعتين او اكثر باش ما يبقاو في الثلاجه، باش ما ديك لا كريم كتكون لا تكستير ديالها زوينه. والمذاق راه هائل جدا، كنتمنى تجربوه في ديوركم، وكما العاده جاوبوني في التعليق، وما تنساوش ديروا اعجاب وتشتركوا في القناه وتدعموني، والى فيديو اخر ان شاء الله.